السلام عليكم خوتي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم عندنا كروسه داسيا لوغان جاتنا من قالمة. Bon، جاني على فيها الغاز، عنده raté de combustion، عنده موتور ما يدورش stable. درت له تستيت له la compression، لقيت عنده سيلندر هذا خاطي هذه الكروسه برا، سيلندر هذا normal، هذوما في ثلاثة ناقصين وهذا مليح. حليت لقيت لي، عاودت لقيت les doigts parce que اول مرة يتحل. من بعد الطوموبيل ماشية 137، قلت له مستحيل تاع تكون تاع 137. كي فيريفينا ال kilométrage بال scanner، دوك نعطيكم قداه لقيناها. Bon، كي سكانيناها درك انا قاعدين نعملو في الواحد تاع ال carburant parce que فيها الغاز، باه l'essence يولي يماركي قد قد ال flotteur، parce que كي تعود طوموبيل فيها الغاز يعود يهبل l'aiguille تاع l'essence. دوك نجبدو لكم ال réel قداه ماشية والطابلو قداه يقول. رجالي طابلو اللي هي قداه 137، ها هي هاي لهنا اللي في الطابلو بعد، ها هي، وهو ال réel تاعها قداه، هذا هو ال réel تاعها. نقصوا 30,000 هذه الكروسة. هذا هو c'est bon تاع ال carburant، نكتيفي تاع ال carburant برك تاع ال flotteur يولي مركي قد قد. C'est bon. الخدمة تاع ال réglage تاع الواحد وكل شيء ولا يدور ال moteur stable، c'est bon، parce que نوطها déjà سيتها يدور stable لاباس عليه وكل شيء، يدور stable وكلش. ما بقاتش تنوض له normal ويشعلو التشاك، وساعات يشعلو l'ABS، و des fois يشعلو ال ressort هذاك، هادو كل اللي نهضر عليهم يشعلو له هذوك. دركا راح ناكتيفيو الحكاية تاع ال flotteur تاع l'essence باه يولي ماركي، même تعبر l'essence يماركي كل شيء قد قد، parce que الطوموبيل كي تعود فيها الغاز يعود ال flotteur يهبل يهبل تاع ال flotteur تاع l'essence، يولي ما يماركيش قد قد. تماركي تعمر شوية يطلع لك plein، يقعد في ال plein ما يهودش. Donc رينيسياليزيوه بالواحد، ناكتيفيو واحد الفكرة بالسكانر. Bon. برا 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 واحدة، زوج برات réserve، برا واحدة برا. ما فيهاش، مش معمره. مش معمرة كيما الأخرى. عيط له يا احمد، ماكش معمر ال plein؟ ماكش معمر ال plein ولا فيها كمية برك تاع essence؟ هو درت لها 50,000 درك هنا في سلطانه، ورا سلطانه هذيك. ورا سلطانه. هذيك هو تكون كلات. مشيتي. هي نقول لك هي في مشيتي الحضرة. بها. هي في الحضره، هي في الحضره. درك مش قد قد déjà في حضره. هي في الحضره. هي في الحضره، ما تماركيش قد قد déjà. لو كان يسينيالي مال في سينيالي. هو ال compteur. او ال réel تاعك، او ال compteur، او ال réel. يا بعد ولدي شابي. جبدناه من بلاصة اخرى دركا، من الواحد، مش بسكانر تاع قبيله. C'est bon، عندك ال permis تاعو طاح. استنى، voilà، ناحية défaut. تنحي défaut، تحط. C'est bon.